فضل بر الوالدين. إلى كل شاب كسر قلب أمه فأبكاها، وإلى كل شابة آذت والدها ولم ينسها كفى كفى. أما سمعت ما قول الله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. كفى إيذاء لأمك وهي أعظم الناس حقا عليك، كفى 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 إيذاء لأبيك وهو الذي يطعمك ويسقيك. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. كفى تضجرا في وجه أبيك، كفى تأففا في وجه أمك. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ارحم أمك إن كبرت، ارحم أباك إن ضعف، وتذكر ضعفك عندما كنت صغيرا. كيف ربياك وأحسنا إليك؟ كيف سهر الليل عند مرضك؟ كيف فرحا عند بداية مشيك؟ وكيف دمعت عيناهما ليلة زفافك؟ بالله عليك، بالله عليك لا تعد إلى كسر قلبيهما، بالله عليك اطلب رضاهما، بالله عليك قبل يديهما وقل لأمك: رضاك أمي، وقل لأبيك: رضاك أبي، رضاك أبي. حبا بطه الزين اكسب رضا الابوين، دايما لنفسك قول لولاهن كنت وين، لولاهن كنت وين.